ما هو التوحيد؟ توحيد وجهه ممكن يسألك إنسان يقول أنت موحد، ما هو التوحيد؟ بين لي التوحيد. سيساند وخبر ومنكية يعني توحيد أهلي يعني توحيد وجهه. تقول التوحيد هو إفراد الله سبحانه وتعالى بما يختص به، يعني هذا التوحيد خاص بالله سبحانه وتعالى، ما يشارك في أحد ولا شرك كان. توحيد هذا معناه الله تعالى عبادة التكرر، يعني الله تعالى قلور نوي جري عبادة الويري إبرال الله تعالى خالص يعني تكرر. نعم، من توحيد الربوبية رب الله تعالى تكرر، والألوهية والله تعالى إله والأسماء والصفات، والله تعالى تورار وصفات رودي تكرر. ما هو توحيد الربوبية؟ الله تعالى رب بليل تكيل هو وش لها كلامه؟ هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأفعاله، كأن نقول مثلا أن الله هو الخالق. نعم، يعني الله تعالى رب بليل تكرر معنى هذا معنى يعني الله تعالى دي عمل رودي شنام تكرر مثلا تواش الخلق ونالدي إيكار هذا شركة وش تكيما. الثاني توحيد الألوهية، توحيد العبودية، توحيد العبادة، إفراد الله بالعبادة، لا نعبد إلا الله. عد لها يجير الله تعالى يعني إله التكرر هذا معناه يعني يجي شيء عملار عبادة الويري سأل الله ذيك القرون وعبادة الأما تكرر. الثالث توحيد الأسماء والصفات، إفراد الله سبحانه وتعالى بأسماء وصفاته. بود لها يدش لها الله تعالى طرار وصفات رود تكرر يعني قرآن ده وحديث رتنوي الله تعالى طرار وصفات أخشار وي سشن وش إذا الأما تكرر. نثبت كل ما أثبت الله لنفسه وأثبت له رسوله صلى الله عليه وسلم من الأسماء والصفات. قرآن ده ومحمد پیغمبر عليه الصلاة والسلام حديث را تصديقان ويقوان طرار وصفتار ويري الله تعالى خاصة ونشنا تعلقنا يعني تصديقار مع تنزيه الله سبحانه وتعالى عن مماثلة الخلق. الله سبحانه وتعالى ليس كمثله شيء. نعم، هل بتشنا الله تعالى ديز سا شأني سا كاسني طرار ويكسي فترة سا شأن أخشار سجوزني غون تونا إنكار دل عام تكارنا.